السلام عليكم الخوت، تحياتي للجميع، كل واحد بالاسم ديالو. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. المهم اخوتي، اللي دخل ما ينساش ال like، عملوا اللايكات وتحياتي لكم كاملين. المهم اخوتي، غادي نهضروا على قال لك ودي، قال لك شي تربيه صغيرة ضربوا فيها، اللهم هذا منكر. قال لك شي bébé صغير ولا تربيه صغيرة ولا عندها شهرين، قال لك علاش يضربوا فيها؟ مزيان، ولكن دابا نتوما كتهضروا غير في الوقت اللي بغيتو نتوما، غير ملي كيكون عندكم المصالح بغيتي تصالح عاد كتنوضوا تهضروا وتقولوا اللهم هذا منكر. ها علاش هذيك بدعدع ملي كانت كتسب الاخضر واليابس؟ ها هذيك بدعدع حتى هي كتسب الاخضر واليابس، حتى هي راه سبت الاطفال، ما خلات ما سبت وقتفت. هذيك رجوله، ها هذيك فيها الرجولة وفيها الشهامه، تسب اللي بغات، هذيك مطلوقه، تسب المغاربة، تسب الملك الله ينصرو، السلطات، دخلت في كل شيء هذيك، الفلوس وحرقت الفلوس، ما خلت حتى شي واحد هذيك. ولكن رجوله، سبات الاطفال حتى هي في التعاليق، سبات الاطفال، كاين التعاليق ديالها، كاين اللايفات ديالها، كلشي ديالها كاين. ولكن مشكلة انها كتبقى رجوله، هذا هو المشكل. رجوله، رجوله مواقف، ياك هذيك الرجولة وماشي موضوع، لا هذيك رجوله وماشي موضوع. واخا تسب اللي بغات، خليوها تسب، هذيك ماشي موضوع. ولكن ملي كيكون عندنا شي حاجة فيها المصالح عاد نوضو نهضرو ونقولو اللهم هذا منكر. ها ولكن هذيك بدعدع كتخافوا منا، ياك، حيت سليطة اللسان كتخافوا منها. هذه هي الحقيقة، هذه هي الحقيقة اللي تضركم. وانا عارف شنو كنقصد. عندك يطلع شي واحد يقول لي عليا، انا ما كنجبد حد، ما كنسمي حد، انا عارف راسي على من كنهضر، شغلي هذاك. من نهار ملي نسمي شي حد هذيك الساعة ينوض يهضر، انا ما كنسمي حد، واللي سبني ما غاديش نجاوبو. انا لا اسب احد ولا اقذف احد، فهمتيني؟ انا كنطلع كنهضر، شغلي هذاك، نهضر على من ما بغيت، اللي قال لي عقلي. المهم ما كنسب حد، ما كنعاير حد، وما كنخسرش الهضرة، هادشي اللي كاين. اذا قال لك ودي هذيك الرضيعة ولا الرضيع، انا والله ما عارف الرضيعة ولا الرضيع، شهرين عنده، قال لك سبوه. علاش هذيك الرضيعة شهرين وهي كيتكمى القرو حداها، والسبان والقرو والصداع حداها، والطاسه حداها، حدا الرضيعة، القرو حدا الرضيعة. ديك الساعة ما قدرتوش تهضروا تقولوا اللهم هذا منكر، حيت ماشي في المصلحة ديالكم. والله تخرج بدعدات، ها تحفر لكم القبور ديالكم، تخافوا منا، تقدروش تهضروا، واياكم تهضروا. لا، هذه هي الحقيقة. دابا عاد طالعين اللهم هذا منكر، سبوا الرضيعة، اي والله يعطينا وجهكم والله العظيم هادشي اللي كاين. المهم نجيو للموضوع اخر عاوتاني. قال لك اودي جيجي ما عرف شحال وهي كتسبهم في التيك توك ولا ما في الفيسبوك ولا الله اعلم، انا ما عرفش، ولا في بيغو ولا شوف من الموقع. قال لك جيجي كانت كتسبهم وكتسب لهم الوالدين، ما عرف 6 شهور ولا عام ولا ما عرف شحال، ما عرفش انا. قال لك تعدات عليهم جيجي، حنا مالنا بينكم وبين جيجي؟ الا سبتكم جيجي نوضوا تدافعوا على راسكم، واش ما عندكم شي العلاوي ديال النحاس باش تدافعوا على راسكم؟ ها علاش نتوما ديما كتستنجدوا بعباد الله؟ نهار عرفناكم وانتوما. كتستنجدوا. علاش ديما كتعيطوا على شي حد دخلوه يدافع عليكم، اولا كتبغيو زعما تضربوا هذا بهذا، اولا تضربوا هادي بهادي، حيت ما كتقدروش تدافعوا على راسكم. ها الا سبتكم جيجي دبر راسكم معاها، جاوبوها بيناتكم، حنا مالنا. انا جيجي كتحترمني كنحترمها، لا حقا نوضوا تشهدوا، على من غنشهدوا؟ وانتم كتسبوا جيجي، وجيجي من حقها تسبكم. شنو حنا مالنا في هذا الشيء كامل؟ بيناتكم بيضاوه. ها حنا شنو غنعملو؟ لا واه نوضوا. واش حنا بيادق ديالكم؟ حنا ماشي بيادق ديالكم، فهمتوها ياك؟ كل واحد يدافع على راسو. ايوا هادشي اللي كاين. دابا نتوما الهدف ديالكم هو صنع الفتنة. هو يعني خصكم نتوما تصنعوا الفتنة، وخصكم تشوفوا مثلا شي كيدابز مع شي، وشي كيضرب في الاعراض ديال شي، باش ترتاحوا وتنوضوا تعملوا رجل على رجل وتتفرجوا وتلددوا، عاد تكونوا بخير. هذا هو الهدف ديالكم من شحال هادي، ماشي عاد دابا. وانتم كتلاقيو السلوكان عباد الله غير بالفن وبطريقة غير مباشرة، حيت نتوما ما قادين على والو، ما قادرين على هادي الصراحة، ما قادرينش على المشاكل، كتدخلوا في المشاكل وما قادرينش عليها. هذه هي الصراحة، خصكم ضروري تعملوا الشباكيه، هذه هي الصراحة. اما المتتبعين راكم نتوما اللي سبيتوا المتتبعين، كنتو كتدخلوا في المتتبعين بالطول وبالعرض. نتوما يا ما دخلتوا في المتتبعين بالطول وبالعرض، كل شيء كاين مسجل عليكم، كل شيء كاين موجود، فهمتوها ياك؟ اما بالنسبة للقضية ديال الاطفال، راكم نتوما من الاوائل اللي كنتو كتسبوا في الاطفال، من الاوائل اللي كنتو كتسبوا في الاطفال. راه قلت لكم مرة اخرى، قلت لكم اذا كان بيتك من زجاج فلا ترمي على الناس بالحجارة، فهمتوها ياك؟ ودخلوها للطونطو ديال المخ ديالكم، صافي. ايوا المهم اخوتي، تحياتي لكم، كل واحد بالاسم ديالو. انا ما كنهضر على حد، ما كنمعني على حد، وما كنجبد الاسم ديال حتى شي واحد. يلا اخوتي، المهم تبارك الله عليكم، وما تنساوش اللايكات وال partage. يلا بسلامه عليكم.